بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله حياك الله. والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. ما شاء الله فوتكم فوتكم. ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. الله الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. الله الله الله. وما صاحبكم بمجنون. ما شاء الله ما شاء الله. ولقد رآه بالأفق سبحان الله سبحان الله. وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين. حياك الله حياك الله حياك الله. وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. وما صاحبكم ما شاء الله ما شاء الله. وما صاحبكم بمجنون
ولقد رآه بالأفق وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين. الله الله. وما هو على الغيب بضنين. وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون. وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون. إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. صدق الله العظيم.